صوفيا، صوفيا كم مرة قلت لك لهون على السرايا ما بتجي وما بتدعسي. غصبا عني دولة الرئيس، بس ما حدا شايفني انا وفايتة، وبعدين انا وفايتة قلت للكل ان زيارتي عند دولة الرئيس بزبز. ايه بقى هيك بزيارتي. بسرعة شو بدك صوفيا؟ بزبز على السريع صوفيا. ايه okay okay خلصيني شو بدك؟ ضلك مستعجل خيي، اعطينا شوية ريق. هلا هلا 150 دولار. لشو هول 150؟ هلا عني وعن 9 صبايا اللي بيشتغلوا عندي بالكباريه. بدك ياني اظهر انا وياهم؟ نعم. مالك عم ادفع لك مصاري لحتى تظهر انت وياهم؟ شو بك شيء انت بعقلاتك؟ لا يا دكتور رئيس. هول 150 دولار كرمال تمويل المحكمة الدولية. شو 150 دولار كرمال تمويل المحكمة الدولية؟ ايه مش انتوا قلتوا انه 15 دولار بالسنة على كل مواطن ونحن 10، هول 150 دولار. مزبوط. لا لا صوفيا شكرا ما بدي. لا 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 لازم تاخذهم. ما بدي اخذهم صوفيا. لا الله لا يخليك. لا لا ما بصير، ما بقبل كرمال قيمتك. لا ما بصير. no صوفيا. دكتور رئيس please خدهم خدهم، بضلوا احلى من سرماية وعم وهاب. بوجي. شو ربوا اسنان.